يا مرا، يا مرا. هاي. 2 سوايع وانا نستنى والفطور مازال ما سخنش. انت على كرشك تخلي عرشك، يا مازال ما سخن. حكايتها كاع على جال بركوكس. كون نعرف هكذا وكان كليت morceau كارونتيطا في الزنقة وانا فريتها. اسمع، بالك ال micro-ondes خسر راه. وعلاه انت كاش حاجة تبقى معاك؟ انت نتاع قرعه غاز وطابونه. Ah bon، مالا كلو بارد على اللسان اللي قاطعه اللي عندك. بركوكس ونزيد ناكلو بارد. يوم بعد راح يقول لك اللي مكتل يسمن. هذا عنده بزاف هو خاسر. البارح كان يمشي في الليل. ما عندوش شهر ملي جبتو، حتى كلات لي راسي باش شريتو. كنا ملاح بال cuisinière نتاع يما. تاع يماك noir et blanc هذاك اللي واش غير الخير وليدي. اخرى vérifiez la prise قبل ما تعيطوا لي. ما فهمتش. ال four راهو لاباس به، وشنو la prise ما كانش بلاصي، هذا ما كان. اسمح لنا على ال dérangement يا وليدي، يعطيك الصحة. ما كاش مشكل. شكون يخلصني، انت ولا هي؟ هو. كان لاباس عليها، لا نخلصك. حق الشقوة الحاج فيزيتا. معليش، شحال حقك؟ 80,000. 80,000 باش تسخن بركوكاس؟ مالا هي تخلصك. نصر. ça va شوية حبيبنا؟ واش ça va يا خو؟ غير خير ياك. اودي لو كان نحكي لك على همي انا حق ربي غير تبكي عليا يا خو. اوه غير خير اخويا، احكي احكي غير خير، فرق قلبك. واش نحكي لك يا خو؟ واش نحكي لك يا خو؟ انا يا عبر السبيل وراني جاي من البعيد. الشيخ والعجوز ميتين الله يرحمهم. الله يرحمهم برحمة الله، إنا لله وإنا إليه راجعون. وانا ما عنديش même pas باش ناكل ولا نشرب. خوتي تزوجوا ورماوني للزنقة وكل واحد وين راح. شفت ديك الدنيا كيف تدور على العبد. كاين ديك لحقنا وقت نسمعوا العجب، واحد يرمي باباه، واحد يرمي يماه، وخوف كيما انت كي السبع الله يبارك يترمى. إيه نعم. ها؟ شوف حبيبي، شوف مليحة. انت normalement دير سينما اخويا، تعرف تبكي. انت راك fort. انت كنا نقول لك انت واسمك فريد عمران، تسكن في القرية التحتانيه وعندكم villa troisième étage خويا، وخوتك كاع مزوجين لاباس بهم ويخدموا التجارة، عندكم deux supérettes. انت عندك زوج حوانت و vulgarisateur كذا لا ما كاش، ومرتك طبيبه وعندك ثلاث دراري. انت ماوك خاوتك انت، ها ما تحشمش، راك تقول جا راجل كي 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 ما ربي هيا طيح، هي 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 هي، ارفد ارفد عينك، ارفد عينك، هي اخرج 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 اخرج. صباح كنا réunion، عيط لي قال لي لازم وي insister، هاو سي نسيم كان حاضر، ي insister قال لي لازم تنقص شعرك. وشنو؟ mais il est malade هذا، كيفاش تنقص شعرك؟ واش دخلو هو؟ مانيش عارف. وانت ما قلت والو؟ ماشي انا ما قلتلوش، انا حبيت قلت له بلي حبيت نقول له بلي مرتي تحبني هكذا بشعري طويل. لا من شعرك دير به واش تحب. OK غدوه تروح عند المدير تاعك وتقول له انا راني libre ندير واش نحب بشعري، يخاك دير الخدمة لو يقول لك. Bien sûr. شعرك ما نمسوش. OK تهضر معاه غدوه لمين؟ إيه بصح. لمين واش هاد الحكاية تاع شعرك؟ يا شاف. اسمع. الو. اسمع لمين، نحبك تقولها له دركا، ماشي كي المدير تاعك خلاص ما راهش في استعمار، ما تخافش منه، قولها له راني نحب نسمعها، قول له ما نقطعش شعري ودير واش حبيت، ما يخلعكش على خاطر لو كان تسمح له اليوم غدوه حبيت، ما يخلعكش على خاطر لو كان تسمح له اليوم غدوه يقول لك nettoyer لي البيرو وجيب لي قهوة. ايا قولها له راني نسمع فيك، كون راجل لمين. شوف لمين، السمانه الجاية نشوفك فرطاس. Hey mister، دندن كافيه. كافي، OK. Hey. और मुझे दे दो ना juice please، मुझे बहुत प्यासे हो. يا يا ماريو. ماريو، هاتي الفناء الجارية. سلك نشوف معاهم. C'est pas nouveau، نتاع العربية وك ابي بي سهل. نمستي. جي، نمستي. نمستي. هكا لا تهبط حبيبنا. هذوشي واش تشرب؟ دندن كافيه موريجي. قال لك وحده ثقيلة في gobelet bien serré goudron. اختنا واش تشرب ان شاء الله؟ मुझे दे दो ना juice، मुझे बहुत प्यासे हो. جواز عاد 9 تاع الصباح تشوكي l'estomac. جواز كاين؟ ما كاش. ما كاش اختي. جي no، मुझे दे दो ना juice، juice please. فهمتك جواز، بصح ديباني بكارونتيطا ولا le temps تلحق 12. Hey mister، speak India؟ تمسخر بيا، شوف ما ماش بنا عندي. No. سبحان الله. मुझे बहुत अच्छा، दे दो ना juice please. Please؟ हाँ. باقي الكاطو تاع الهند please. अच्छी हो. अच्छी हो. कुछ ही बढ़िया. बहुत अच्छी हो، मुझे बहुत पसंद आई. جانيتو. अरे. جانيتو. يا. كاش قصيدة هكذا تاع يا جانينا. ايه بريا. مانيتو. يا. يا مانينا. تقول فين؟